ان شاء الله مربوحه 2-0، ان شاء الله يماركي عموره ويماركي مادزا، وان شاء الله نربحوا ونروحوا بعيد في la CAN هذه. ان شاء الله نديباسيو déjà premier tour و puis ان شاء الله نروحوا بعيد، pourquoi pas la finale ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله مربوحه. 1 2 3، viva l'Algérie! السلام عليكم خويا، انا جيت من جنيف، جينا نسيبورتيو ان شاء الله l'Algérie، وان شاء الله نكونوا في la finale، وان شاء الله مربوحه ان شاء الله هذا العام. ان شاء الله 2026 يدخل علينا بخير ان شاء الله. لا لا، ان شاء الله، الحمد لله راهو بخير. انا ما راناش نهضروا بزاف يا خويا، pour le moment رانا ماناش نهضروا بزاف. ان شاء الله فيها خير، كاين les jeunes ان شاء الله دوكا la relève، وان شاء الله فيها خير 2026 ان شاء الله. السلام عليكم صاحبي. الماتش تاع اليوم ان شاء الله نربحوه، رانا بقوه، عندنا équipe شابه، عندنا entraîneur شباب، وعندنا جمهور بزاف هايل. كما راكم تشوفوا هنايا رانا خالقين اجواء بزاف شابه هنايا في عاصمة المغرب الرباط. وان شاء الله دوك ندخلوا للستاد، نعمروا الستاد ونديروا اللي علينا في المدرجات باش نشجعوا المنتخب الوطني تاعنا، وهما ما عليهم غير يشمخوا تريكو تاعهم ان شاء الله داخل terrain باش نربحوا. وتحية الجزائر، وان شاء الله نربحوا 2-0 اليوم. شكرا.